وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. صلوا على حضرة النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله لتدخلن المسجد الحرام. الله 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 ما شاء الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. الله طيبين. صلوا عليه. الله الله. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين. ومقصرين لا تخافون. الله وفقني يا رب. الله الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الله الله. قل الله سبحانك يا رب. صلوا عليه. وكفى بالله شهيدا. الله الله الله. وكفى بالله شهيدا. الله سبحانك يا رب. الله الله. وكفى بالله شهيدا.
الله. صلوا على حضرة النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا النبي محمد رسول الله. اللهم صل وسلم عليه. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. الله أكبر. سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره. اللهم زيدك. الله افتح عليك. فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. الله أكبر. الله. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله